طب حد يسأل ايه علاقة المشروع ده بالكيان الصهيوني؟ وكالة بلومبرج، انسى كتاب شيمون بريز ارجوكم، اللي عايز يعرف يبقى يقرا كتاب الشرق الاوسط الجديد لشيمون بريز 93، يكتب كده على مثلا على جوجل تحميل PDF وينزل الكتاب كده يتسلى فيه ويشوف كل اللي بيحصل ده بنات افكار سمو ولي العهد محمد بن سلمان ولا بنات افكار شيمون بريز؟ عشان مهم دي بنت مين. وكالة بلومبرج في 27 اكتوبر اللي فات اتكلمت بكل وضوح عن الموضوع، عن علاقة المشروع بالكيان الصهيوني. تقرير موقع صحيفة بلومبرج الأمريكية عن مشروع نيوم السعودي لم يكن سيصبح التخطيط له ممكنا إلا بعد أن قبلت مصر بالسيادة السعودية على جزيرة تيران وصنافير العام الماضي. مشروع نيوم يمكن أن يكون يوما ما بوابة تآلف ودمج إسرائيل مع جيرانها العرب، لأنه لا يمكن المضي فيه قدما بدون موافقة وتعاون إسرائيل. المشروع عبارة عن مدينة استثمارية عملاقة جديدة. خطط ربط مصر بالمدينة الاستثمارية السعودية الجديدة نيوم عبر جسر بقيمة 500 مليار دولار بالتأكيد ستتطلب موافقة وتعاون إسرائيل. هل يساعد هذا المشروع على دمج إسرائيل مع جيرانها العرب يوما ما؟ تضمن معاهدة السلام الموقعة بين مصر وإسرائيل عام 1979 الوصول الإسرائيلي إلى مضيق تيران على البحر الأحمر، حيث سيعبر الجسر المقترح. هذا الجسر يجعل مشاركة إسرائيل في المشروع حاسمة. إغلاق مصر لمضيق تيران أمام الملاحة الإسرائيلية عام 1967 كان أحد الأسباب الرئيسية التي أدت إلى الحرب في ذلك العام. لا يمكن أن يتم شيئا من هذا القبيل إلا إذا أتيحت الفرصة للإسرائيليين والسعوديين لمناقشة علاقاتهم وتفاصيل هذا الجسر. يجب أن تكون هناك قنوات عودة. لم يستجب مكتب رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو لطلب بلومبرج الخاص بالتعليق على المشروع الذي أعلن عنه ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان يوم الثلاثاء في مؤتمر أعمال دولي بالرياض. وصف ترامب العلاقة الاقتصادية مع السعودية بأنها أحد الفوائد التي يمكن أن تحظى بها إسرائيل من اتفاق سلام. حدد القادة الإسرائيليون منطقة خليج العقبة في البحر الأحمر كمكان مثالي لتدعيم العلاقات التجارية مع الأردن والسعودية ومصر الذين يقعوا على طول الممر المائي مثل إسرائيل. هناك مشاورات بشكل مباشر أو غير مباشر، ربما عن طريق الولايات المتحدة، وطالما لم يطرأ أي تغيير في الوضع الراهن فذلك يعني أن إسرائيل سعيدة بهذا الوضع.